مشيت لاكسيون شريت هاد اللعيبة الخوت. المهم هادو ديال الودنين ديال الناس اللي كيخدموا في ال bricolage، كيبريكوليو، كيدوزو ال tondeuse ديال الجردة، المهم على الصداع. ولكن هادي واحد السيدة سولتني قالت لي يا وليدي الله يحفظك، كتشد الطيارة وكيضرها الصداع ديال الطياره. هادو الخوت ها هما في البواطه ديالهم، انا نخلي لكم الثمن ديالهم، راه كاينين في اكسيون. هادو الخوت كيستعملوهم الناس اللي كيشدوا الطيارة بزاف، voilà، على حساب الصداع ديال الطيارة وهذاك الشيء. هادو كيديروا في الودنين، عندهم البواطه ديالهم، كديزانفيكتيوهم كل مرة وكتعاودوا تستعملوهم. المهم انا نوريكم كيفاش كيجيو في الودن. انا ندور الكاميرا، يا بسم الله. المهم بهذه الطريقة هذه، voilà، hop، كديروا ليهم بحال هكا الخوت، voilà. عرفتوا ما بقيت كنسمع والو، واقيلا كنغوت. ها هما الخوت، هادو كيديروهم صحاب les chantiers، صحاب اللعيبات، ولكن صحاب الطيارة تا هما كيستعملوهم الخوت، وراهم رخاص بزاف، فيهم البواطه ديالهم، جمعوهم لك غادي شادين الطياره. allez الخوت، في امان الله، تهلا.